فوفو شكو بس احنا موجودين. هلا والله. سلمت على الكل وما تسلم علي. شلونك الحب؟ شنو الامور؟ مشتاقين؟ يا هلا بالشباب. اجويرو hey baby. شو ايش طالع؟ مالي العراق. شنو؟ الستيك الصغير. لو منقع حذاء تقدر ترجع يمين تقدر تروح يسار ارجع يمين. زين ليش ما تشغل location؟ ايام الجامعة. شنو شكو؟ ايش بيهم مروان؟ يتعاركون جامعتنا هنا. اي. زين فعمار يقول لي علي هاي الماكدونالدز هذا ما كان موجود ايام الجامعة. اي. هاي الحكي قبل 10 سنين وانا وعلي ماكلين هنا قبل. اي. شو انت شو تقول ميمون؟ شو تقول؟ كان موجود بس علي. هسه احنا واقفين في نص الطريق عم نشيك الماكدونالدز شو تفتح. عمار انقتل. اول شيء شاف فرقه شو يقول؟ يسال الزبال يقول له كم سنة؟ يقول له 5 7 ما يعرف الزبال هذا. اول سأله والله، اول شيء شاف الورقة قال هاي الرخصة خلينا هاي نقراها. رخصه مال حلال. ترى 2019. لا مو هاي مو هاي. والله العظيم مو رجال، والله مو رجال. طلعت. شنو ايش طلعت؟ ايش طلعت؟ كذاب والله. قال 5 سنين 2015. لا كذاب والله العظيم كذاب. ما علي وها مروان كان ويانا الجامعة بالسويد. لا مروان والله العظيم والله العظيم. هسه راح نروح الفندق. لا خلينا نروح الفندق يا معود. ظلم ظلم ظلم. طالعين staycation ويا الشباب اليوم والله اللي يستر، الله اللي يستر. بلاي ستيشنات اثنين جايبين، اخاف تصير عركة. ان شاء الله ما ننقص واحد بالرجعه. هو احنا راح ننقص واحد بالرجعه اتفاقي. اي صح صح. بس سفرت انا فرات ولؤي وكعبي طابخ ثاني. قاعد وياك. الله اللي يستر والله، الله اللي يستر. من هسه اقول لكم الله اللي يستر. يعني اي شيء غلط راح يصير بهذا ال vlog انا اللي قدام اعتذر. علي مو لازم نجيب تلفزيون وياك. هذا التلفزيون مال فيفا؟ عندي بعد نظر. علي راح يبدي ال course، يلا اعطيهم الدرس. يلا وين؟ يلا واي يلا واي علي واي علي. انا ما ابي اعطيهم ظهري. 1 2 3. نحط لك اغاني ساجدة عبيد تتحمس. الله يا الله. شلونكم حبايب؟ نسيت اسالكم. عيب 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 عيب. شنو هاي القمزه؟ شرفك هاي قمزه؟ لا تقولي صورت. شنو؟ طبعا. لا لا لا. احطها لو لا؟ اريد هذا. ما احطها؟ انا اريد. ايش تعطيني؟ لا لا يعني اشتري على شرط. راح اشوف تعاملك وياي اليوم. بناء عنها هاي اللقطة تنزل او لا؟ جنب ورا. روح فوفو روح. هاي شنو فرات؟ هاي شنو؟ باعوا منو جاني؟ هلو. ما ادري من وين جاني. بس يريدني امسرح له. باعوا بس اتوقف. اي بس اتوقف يعلسني. يلا okay. اول يوم غلط هسه. اي علي هسه تعلم شلون يقمز. هاي عود تعلم. بكل بطنه. okay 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 حلوة حلوة حلوة. رايك بالدولمه؟ يا بعدين ما احكي. ها شنو هاي اول مرة اشوفه معصب. شايف واحد ياكل دولمه معصب. شو رايك عمار؟ خرافيه. يعني ما اقدر احكي هالقد. صح، خرافية. ما حد راح، صح صورت في الوقت الغلط. اي مصباح واحد شقاليه. خذ باقله. هاي ما ادري شو. شرفكم سووا لنا اشتراك لعيون هاي الباقلايه. انتظر علي يا ولد. يابا عيب. والله منتظريك علاوي، منتظريك حبيبي قلبي. خلصت المهمة هاي، باكر راح نترحم عليها. انا اساعدكم شباب، انا اساعدكم. احنا هسه بالفجيره، فجيره هي اماره من الامارات بالامارات، والاشهر شيء عندهم السنوبي island اللي هناك اللي رحنا له قبل شهر اتصور، واكثر شيء الناس تحبه هنا هو نقاوه المي، كلش صافي مال البحر، بس اليوم ما ينشاف لان تعرفون هوا وش اسمه وشوية علي الشمر يطقه بعين، فما دا يطلع اللون اللي احنا كنا رايدين يطلع، بس هاي شو تسوي؟ ما تختار صافي المي. ما تختار اصدقائك، actually تختار اصدقائك. بارحة فاتكم نقاش كلش ملهم وكلش مهم، بس يعني مو دائما اقدر افتح الكاميرا واصور. النقاش كان عن العراق، وكان عن مستقبل العراق، وعلى الجيل الجديد، وعلى الثقافة، وعلى الدراسة، وعلى التغييرات المفروض تصير بالدولة، وعلى شلون نقدر نطور من شأن الناس اللي عندهم طموح واللي يردون يوصلون ويردون يسوون. وعلي عدنان بصراحة صدمنا بأخلاقه وبحرقة دمه وبشغفه، وحسسنا انه احنا ما جاي نسوي الكفاية من اجل العراق. واتمنى هسه راح اقول له اتمنى نقدر نسوي بودكاست سوا انا وياك face to face يعني، ومثل interview، ونحكي بكل هاي المواضيع، لان بصراحة يعني انا الهمني ومتاكد انه راح يقدر يلهمكم همين، بس حاليا هو يعني دا يدرب الشباب فشوي مشغول. نشككم اليوم، ندمركم. ابو الحب انت الدفاع والهجوم علي، ها؟ انزع نظاراتك بشرفك. لا عشان جوزتك كذا جول كذا جول، ركز. اريدك ما تشوف. شوف انا راح اصور بس اللعبات اللي انا افوزها. 1-0 بس. انا بكيفي. عندك مباراة vlog ي وحر. خوش لعب. شنو شقيناهم؟ بنالتي ما عرفوا يجيبون. دعوة هذا شباب طفوا البلاي ستيشن، فما عندنا اي اثبات منو فاز. صح؟ ما عندنا اي اثبات منو فاز. لا هو انا فزنا بس. لا يا بلا. عندكم اثبات؟ عندي اثبات انه 5-0 خسارة بسهولة انا وعلي عدنان. لا خسارة. طبعا ماكو اثبات، ليش طفوا البلاي ستيشن؟ الكهرباء طفت. تتذكر منو فاز؟ ما حد يتذكر منو فاز، ما حد. الكهرباء طفت. كلنا العراق، كلنا فزنا، كلنا فزنا. صباح الخير، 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 صباح الخير. لاي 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 لا لاي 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 لا لاي. Hello. انا البودي جارد مالك مال. صدق انت قوي بالكلات. والله حلوة هاي المنطقة في خرفكان. دباع باع باع دي. Hello قهوة امريكانو hot hot like me. ايوه. خذ راحتك حبي. قعدتك مال تسعينات هيك تو نازل كاسيت مال مايكل جاكسون. اي زين، هسه طفي طفي. okay، احنا هسه شنو راح نسوي؟ علي الشمري ما يريد على مروان، okay؟ okay، ومروان يعرف. مروان يعرف. هو اصلا مروان اخو من عنده. هو اليوم قال اذا العب وياه ما العب بعد، خلاص ارجع اروح انام. okay. الباي هنا العينتين عند سوينا قرعه. كل الاسامي الموجودة اسم مروان. مروان. okay. والبيدك باسم منو؟ هاي بجيبتي عندي وحده، هاي اسم علاوي. علي، فانا راح اسحب اسم علي وعلي راح يسحب منه. أي. كلهم اسم مروان. هو جاي. شلونك حبي؟ قلبي. اريد كوابر بيه. اريد خشمه كبير. دول قلبك. ساعة. علي فراد يسحب. لا لا، تعال تسحب. علاوي. شقيت. تعال حبيبي. زين ليش ما جيت بلدول؟ خلصونا يلا بروح. تيك ساعتين. هسه شنو يسحب؟ يطلع اسم الاسم يسحب. وراها الاسم الثاني، اول اثنين يعني. علي الشمري. بيو بيو بيو. هسه علي منو؟ علي تعال تسحب. انا وعلي هسه نطلع. اي واحد يطلع هو شريك. انا عاجبني العب ويا علي اليوم. هاي ما اول علي. واحد منو هيك. علي غمض واسحب، راح يطلع اسمي. ليش ثاني؟ مروان. لا شرفك. لا لا. اليوم كله. لا، ما راح العب. مو على مود شيء bro، والله مو على مود شيء. ها؟ لا مروان. لا لا لا، صدق. لا. bro، البارحة لعبنا سويه. ودا يعني شو تسوي؟ لا لا، البارحة لعبنا سويه. بشرفكم جاي تونس. ما نريد تونس. ايوه. لا والله تلعبون. لا bro، ما اتفقنا البارحة والله. okay. صح 5-0. شنو تنسحب؟ هاي next. زين okay، خلاص غلفها، حطها بالجديد. بشرفك مرة واحدة بعد مرة رجعها. احنا اعطي الورقة، ارجع اسحب مرة ثانية. لا بس لا ترجع علي، اسحب واحد وياه، مو ترجع خلاص اثنين. خلي علي يسحب بعد. باقي بس حيسحب له ورقة اللف وخلاص. خربطهم خربطهم. نشوف والله حظك شنو راح يطلع لي. الورقة غير، الورقة غير. اسحب فرات. انا اقول فرات او علي لا. عدنان. فرات يعني كارثة. ماريوانا تطلع. فرات ماكو. لا ما يصير اثنين فرات، قويين فرات، نفس إيه. الفريق، no. فرات اقراها انت بشرفك، اقراها انت بشرفك، اقراها انت بشرفك، اقراها انت. زين okay، شيل اسم مروان. شيله من البداية. شيل اسم مروان، شيل اسم مروان. ما يصير هيك. لا خلاص مشيول مشيول. okay خلاص جيب جيب. حبي ما يصير. طيني طيني طيني، مو مشكلة، خلاص خلاص يا خلاص. اخي، مرة البارحة لعبنا سويه. هاك هاك هاك، يلا هاك. اختار غير. هاك يلا يلا. اسحب. إيه، بعد منو؟ اي واحد اي واحد اي واحد، خلاص. شرفك اقراها. هسه يجي الرابع، هسه يجي. وش يقولون ب MTV؟ اقول لك you been pranked. Yeah.